Salam alaikum, Azul Filaoun Matahalid, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Saha Ramadankom, ou Saha Ftourkom, ou Saha Souhakom. C'est la première vidéo de Ramadan. On n'a pas eu l'occasion d'échanger في رمضان مازال. Donc, بديت لكم هذه أول vidéo في رمضان. J'espère que راكم مليح, surtout حبابنا les abonnés ou les amis تاع la chaîne. يكونوا ملاح ويتجوزوا ان شاء الله رمضان. شهر رمضان هذا كي ان بتي بو سبيسيال على لا بانديمي تاع الكوفيد. ربي يحفظنا ان شاء الله ويدي بلادنا البر الامان. لا فيديو تاع اليوم كما قريتو في لو تيتر لو سوجي تاعها العلاقه الجزائريه التركيه حركه راشد, c'est-à-dire les relations algéro-turques et le mouvement Rachid, ou la dernière dégradation, ou quand on regarde l'actualité, vous tapez Algérie-Turquie, ou la Jazair-Turquia, ou la Turkish-Algérie, actualité, تلقاو شحال من مقال, مقالات جزائرية, مقالات عربية, certains pays occidentaux يهضروا على توتر العلاقات على جال حركة راشد. هذا الشيء هذا بدا نورمالمون. هاد لا فيديو هادي نورمالمون ولا غير عيب وعار نديرها, ما نديرهاش يعني. je la fais, je vous le cache pas, à contre-cœur, parce que j'ai l'impression راني شغل ما عنديش لا بريتونسيون نقول لكم اللي راكم اللي تسمعوا في قناه تاعي ولا على بالي بلي بعض المسؤولين الجزائريين يتفحصوا قنوات يوتيوب ويسمعوا اشياء دي فوا كيما يقول لكم ليكو دو لا رو, كيما يقول لكم هذه تصرف في كاع الدول العالميه dans tous les pays du monde. يعني une chancellerie ou une présidence ou un ministère qui se respecte عنده un service presse يشري الجرانن. واحد الزمان درك هذيك لي طون مودرن يتفحص صفحات يوتيوب, تويتر, فيسبوك, يعني لي ريزو سوسيو هادوما وي سوند لا ريو والناس واش راه يدخل. دونك نورمالمون لا فيديو ما تندارش, c'est-à-dire ما نهضرش على هاد السوجي. Normalement, الجزائر avec nos expériences qu'on a eues malheureusement, خيانات اللي جزنا منهم مع بلدان الجوار, على بالكم شكوبيستان مثلا, خيانات والانمي تراديسيونيل فرنسا, خيانات من بلاد كيما تركيا والامارات ولي مونارشي هادوما اون جينيرال. يعني الخيانات اللي جازتهم من الجزائر normalement ils sont inscrits en lettres d'or sur du marbre, c'est-à-dire الجزائر تقرا وتتعلم من هذه موفيز اكسبيريونس, تماركيهم في الحياة للاجيال القادمه وتقريهم في لي زيكول كيما ليكول لينا ومنا. نورمالمون يقراو ان بروغرام ولا يديروا لهم ان موديول على هاد الخيانات, يعني اللي قاسوا التاريخ تاعنا. وي nous ont donné une tournure historique, يعني من قبل الاستعمار ليومنا هذا, qui ont fait que notre pays دخل في متاهات كيما الخيانه السعوديه والاماراتيه والخيانه تاع لي مونارشي اللي فتاو بالجهاد في الجزائر في العشريه السوداء, كيما الخيانه تاع المروك للجزائر ا بليزيور ريبريز, خيانه الاتراك اللي ما قريناهاش حنا في التاريخ الجزائري, يعني مالوغوزمون لا ديكوفير بيان ابري. Pour le khiyana, c'est-à-dire qu'ils signaient pour la... Ils ont vendu la régence d'Alger. نهار الأتراك لازم نقولوا للأجيال القديمة بلي الأتراك نهار اللي فلونو فوتات استقلال الجزائر, قال لك شكون كي بور كي كونتر, الترك ما فوتاتش, انا فوتي كونتر ماشي ما فوتاتش, سي مي با ابستونو. c'est-à-dire بلاد اللي عندها une ligne de conduite diplomatique envers toi في زمان مبكر ما تقدرش تبدل هذا لين دو كونduite دبلوماتيك, مستحيل مستحيل. néanmoins انا شخصيا اترافير ما شين جي ابلي بعض العلماء الجزائريين اللي عندهم قنوات maintenant ils sont devenus carrément prétentieux, عندهم دي فيو في لي شين تاعهم ولا حاسبين روحهم راهم الناس يتسمع بهم بالملايين وعندهم ان ايكو. ما عندكمش ايكو, ما عندكمش ايكو باسكو التجارب تاعكم au-delà du niveau scolaire
ou du niveau intellectuel, التجارب تاعكم sont restreintes et cantonnées à certaines expériences dans certains pays ou dans certains environnements donnés. Donc انا كي هضرت مع هاد الناس هادوما لي زانيماتور تاع القنوات قلت لهم يا جماعه مثلا on peut pas faire un partenariat stratégique مع الترك. On peut pas faire un partenariat stratégique مع الامارات مثلا. Le gouvernement Bouteflika a poussé le partenariat معهم حتى le don, chez la vente, le don des bijoux de famille. Gouvernement تبون انا راني نساند فيه ماذا بينا احنا يبني لنا جزائر جديده بصح دو ديبي دو مونداليوم من هذا تسمع غير بارتناريا مع الترك درنا مع الترك حنا نديروا مع حبسوا هذه الخدمه. انا نقولها لكم يعني من الاخر درت فيديو جو في فو لا ميتر دون لو ليان عندها 10 موا الفيديو هذه قلت لكم الترك ما يتامنوش الامارات ما يتامنوش ما تقدرش تخدم معاهم. مانيش نقول تصعيد ولا قلت لكم كوبيو لي ريلاسيون ديبلوماتيك مع هاد البلدان. هاد لي بيي سون ديفنو مالوروزمون دي بيي بيفو باسكو لو فيد صرا ا مومون دوني انتهزوا الفرصه ايزون يعني بروفيتي دو لوكازيون عمروا سارتان فيد واحد بدراهمو واحد بالموقع الاستراتيجي تاعو ان افيك سي فينانس بلاد ماشي بلاد سي اون بوات دالوميت والاخر باغ يعني لو بوان استراتيجيك اللي موجود فيه يعني جيوغرافيكمون بروفيتا ولي زاليونس اللي عنده مع لوطان ومنها بروفيتا بواحد الفيد واحد الوقت ولا ناخشي اللي تخلطت مع حرب سوريا والدواعش هذوك ادخل الى بلاسي سي بيون. دونك انا واش نطالب مع هاد البلدان الترك يعني اللي رانا نهضروا لو سوجي تاعها اليوم دي ريلاسيون ديبلوماتيك نورمال سامبل اي نورمال سادير ايشونج ديبلوماتيك. شونسيلري عندهم شونسيلري عندنا جاليه صغيره عندهم جاليه صغيره عندنا. حبيت تخدم تنفيستي في الجزائر ها من قوانين الجزائر حبوا يروح للترك ها من قوانين سيتادير لا نورماليزاسيون دي ريلاسيون باستا. ما تقدرش تسيني معاه بارتناريا استراتيجيك غنقعدوا في طابله مثلا اون صوت ولا اون مي دو كوتي مثلا 51 49 كيما درنا مع بعض الشركات التركيه باسكو كون تو دي بارتنير استراتيجيك ستادير القانون تاعك والمبادئ اللي تخدم بها تغيرهم نوعا ما باش يولي هذاك الانسان تعطيله بلوس دو فاسيليتي الانفستيسمون ولا حوايج اخرين عندك باش يستقر عندك. دونك حنا الترك اون صوتي يعني سي اون بو دير سا لا ريغ 51 49 حلينا لهم البيبان كيما حلينا البيبان في وقت بوتفليقه للاماراتيين ما نكذبوش حقيقه. ودرك هذيك جي لامبرسيون كو لو غوفرنمون اكطويل ديكوفراو بلي الاتراك خائنين وباللي كان تراشاد عندهم. يا بن سديره تحبوه ولا تكرهوه قالها لكم العام اللي فات الصيف اللي فات قال لكم يا ودي وبن سديره اللي خرج الهضره قال لكم يا ودي زيطوط وحركه رشاد ومنا وفلان وفلان راهم تلاقوا في انطاليا عطى لكم ميم لوتيل وعطى لكم ميم لي جور مع المخابرات التركيه وراهم يحفروا ويوجدوا. قالها لكم يا انو دوك ديكوفريتو لو بوتو غروز وتبادل الرسالات ولي ميساج ان بتي بو فيرولون اللي لحقوا بهم للتصعيد. وعلاه جي لامبرسيون كو سمحوا لي يعني ليكسبرسيون اللي حنقولها لكم اوني كوم لو خاوتي كيما هذاك لو كوكو دو فيلاج ستادير اللي مرتو تخدع فيه في فيلاج مع ناس ولا مع انسان واحد اخر سي لو ديرني لو سافوار هو الاخر اللي يعرف هادشي. وعلاه جي سيت امبرسيون وعلاه اوني دوفنو انيفيكاس او نيفو استراتيجيك وعلاه خاوتي. دوك نقول لكم انايا اليوم وعلاه نعطي لكم une partie de la vérité ماشي toute la vérité. Je ne détiens pas toute la vérité. كاين الناس يقولوا لي يعني عندك ان ديسكور بريتونسيو. سي با ان ديسكور بريتونسيو ماشي ديسكور بريتونسيو خاوتي. بموجب التجربه بموجب par le fait d'avoir vécu في 3 بلدان ديفيرون en Occident جاي من افريقيا ومن الجزائر سادير نعرف العقليه الجزائريه والعقليه تاعنا يعني دون لو نور افريك
بموجب لي فواياج الحمد لله انا كيما يقول لكم لي باسبور تاعي ما البلاصه ما بقاتش فيهم وين ينطبعوا. شفت الدنيا هذه بوجيت، رحت للترك، رحت شكوبيستان، هاد البلدان اللي راني نهضر عليهم، الامارات، ورحت شفت بعيني. جي سوندي، جي فو لو ريال اون ديريكت، شفت الاستقبال، شفت لا مونتاليتي تاعهم، شفت لوغ فاسون دو سادابتي، شفت هذه يعني جو لي زي ايتودي. انا الاتراك ايتوديتهم في 3 بلدان كما قلت لكم في الفيديو المقدمه هذيك ديفيرون، وين كاين جاليه كبيره من بينه المانيا. شفت العقليه تاع التركي كيفاش يخمم. الوغ جو نو سوي با استراتيج، جو سوي ان سامبل سيتويان، بصح شفت التركي من تبادل تعامل، تبادل تجاره معاهم، تاجرت معاهم، شفت العقليه تاع التركي كيفاش يدير، كومون كي ريزون التركي سامبل والتركي القاريه، سادير لو سامبل اللي مسكين ما قراش يخدم يعني بدراعو، والتركي القاري يعني ميم لا كلاس انتيليكتوال تاعهم عاشرتهم وشفتهم كيفاش التركي يخمم. قلت لكم انا في فيديوهات قديمه التركي ما يتعاشرش، ما تقدرش دير معاه بارتناريا استراتيجيك. مانيش نحط بلادي انا تجري العيب مع كاع الدول، لا قلت لكم بلاد لي فو فير لو ديستانغو، سيتادير فو لا ديبلوماسي الجيريان. كانوا يقولوا لي وي بوقادوم يعرف، بوقادوم يعرف بصح ما يعرفش كلش، ما يعرفش كلش. لا بروف لو كان جاي يعرف يلوغي تيري لا سونيت دالارم افون دي سيني لي ميموراندوم مع لي سوسيتي تورك نوطامون في الفلاحه العام هذايا. فو فير لو ديستانغو. لا ديبلوماسي الجيريان دون لونسومبل فونكسيون تري بيان مع بوقادوم ونحييه بالمناسبه، مي ولكن nul n'est parfait ou rien n'est parfait et il ne peut pas être parfait. Donc كاين في لا ديبلوماسي دو فولي، ماشي دو فولي، دو لين دو كوندويت، ستادير بلدان تصنفهم اللي دير معاهم دي ريلاسيون نورمال اي بازيك، وكاين بلدان اللي دير معاهم علاقات استراتيجيه. حنا الترك دخلنا لهم، كانوا في لي بيي وين كنت عندهم اون ريلاسيون نورمال معاهم، دخلناهم على لي بيي اللي عندنا علاقات استراتيجيه معاهم، نوطامون لا شين ولا روسي. ومن بعد كبرنا لو ساك، دخلنا الامارات، دخلنا الترك مثلا. هذه غلطه يعني كما يقول لكم غلطه ندارت، ماشي سي با لا فوت تاع بوقادوم، مانيش نفيزي لا بيرسون اون ديريكت، غلطه استراتيجيك ندارت. وعلاه ندارت خاوتي؟ باسكو مالوغوزمون كي تكون سبع وعقليتك لداخل نتايا تاع ان ليفغ لداخل ولا تاع ثعلب، ما تقدرش تولي كيما يقول لكم لو روا دو لا جونغل ولا لو روا دو لا سافان، سي با بوسيبل. لازم كي تكون عندك الهيبه تاع مالك، بلاد كيما الجزائر بلاد جيغونتسك، بلاد قاره، ولا مونتاليتي لداخل صغيره، يعني كيما يقول لكم لو فونكسيونمون تاع بلادنا ولا تاع نو ديريجون ني با لا اوتور دو بيي الجيري. هذه حقيقه، هذه حقيقه خوتي. سيتادير واش حبيت نفهم لخوتي، سيتادير الجزائر كبلاد اللي راهي ناويه تبني بلاد جديده، الشعب الجزائري ناوي يبني بلاد جديده، جزائر جديده. حنا عندنا كاع المؤشرات وعندنا كاع لي زاتو باش نولوا اون بويسونس ريجيونال، ماشي سور لو بوين دو في ميليتير، سور لو بوين دو ايكونوميك، لو بوين دو ديبلوماتيك، استراتيجيك وحوايج اخرين. لازم لنا ندرسوا nos relations diplomatiques بلاد. faut tout remettre sur table. لازم لنا ناس طونك ما درناش في الجزائر معهد دراسات استراتيجيه للعلاقات الخارجيه. عندنا معهد دركا ils sont en train de réunir des intellectuels algériens pour كما يقول لكم faire l'équivalent اللي كان كاين في الثمانينات تاع l'institut des études des hautes études stratégiques. بصح يخصنا institut واحد اخر، institut des études stratégiques diplomatiques، c'est-à-dire sur le point de vue diplomatique. قبل ما نسيني معاك معاهدات وقبل ما ندير معاك دي بارتناريا استراتيجيك واشياء من هذا القبيل ندرسك، لازم نتوديك انت كيفاش التاريخ تاعك كيفاش، وشنو هما لي بوزيسيون كو تو ابري انفير الجيري مثلا لو فوت تاع لونو، وشنو هما لي بوزيسيون نهار اللي كانت الجزائر محتله، وشنو هو لا بوزيسيون تاعك نهار اللي كانت الجزائر في العشريه السوداء. سيتادير كيما يقول لكم فير لو توبو تاع نو ريال امي اي بارتنير
اي نو زينمي. الترك في العشيرة السوداء كما يقول لكم با دو سون با ديماج. فوت على لونو الاستقلال تاع الجزائر فوتات كونتر، باعت لا ريجونس دالجي، سيتادير ان سيكل بار سيكل طون دو ديسيني طب طيح خيانه طيح خيانه طيح خيانه. هاو الروس، شوفوا الروس نوتخ بارتنير، ان ريال بارتنير تاعنا الروس، باع لهم الاس 400 سينيو معاه ميموراندوم راهم يحفروا له وبعثوا لي درون لا لوكران باش تشوش على الجيش الروسي. راهو في تصعيد معاهم، ما يتامنوش هاد الاتراك يا خوتي، هاد الاتراك صدقوني ما يتامنوش. سادي ما قلت لكمش نجريو للعيب نكوبيو معاهم لي غولاسيون ديبلوماتيك، بصح اون نورماليز لي غولاسيون باستا ني بلوس ني موان. قال حبيت تاجر هم القانون الجزائري، لا دير لي بارتناريا استراتيجيك وميموراندوم واتفاقيات في كيما يقولوا دون ديفيرون دوموند. لا خويا ما نديرش معاك، ما نديرش معاك، راني نخمم. لقى له حجج جري انستال دوطخ بي، يعني دوطخ بي، عندنا دي بي وعندنا دي زيكسيلونت ريلاسيون معاهم يقدروا يعاونونا. الارجنتين، ريبوبليك تشيك، ايطاليا، اسبانيا، عندنا ديكسيلونت ريلاسيون معاهم. حبيت تخدم الفلاحه، شكون يخدم الفلاحه احسن من اسبانيا في العالم؟ هما اللي جبدوا كيما يقول لكم دي تكنيك اللي مخدومين بهم يومنا هذا. يحصدوا شحال من مره في العام، عندهم الغلال، يعني الغله تاعهم او بوان دو في فروي ليغوم اكسيبسيونيل معروفه في العالم. ولا تحوس لي على التركي. التركي يتنفس تركي، ياكل تركي، يتزوج تركي، يرقد تركي، عنصري في قلب والداخل، اوتان باسكو يقول لك حنا التاريخ تاعنا ولومبير اوتومان وكونستانتينوبل واتاتورك، حنايا قوه عظمى كبيره، نتوما كاع فوزاد دو لا ميرد في الباسا ميديتيراني. عندهم اون بريتونسيون هيستوريك ايديولوجيك لداخل في قلبه التركي. ماهوش سامبل التركي، ماهوش انسان سامبل. تهضر معاه شويه في متاهات تاريخيه يجبد لك لو غلوريو باسي ويقول لك حنا كنا الشواكر زمان، نتوما كاع خرايين، حاشاكم كاع وزاد دو لا ميرد في الباسا ميديتيرانيا، كنا مكونتروليو كلش وحنا كلش حنا كلش حنا كلش. الترك كلش، الترك ام الدنيا، الترك النمرود، الترك قسطنطينوبل، الترك يعني يجبد لك كومون فو دير، يجبد يعني يتومي تو تابل ويبروفي لك باللهجه تاعو والكومبورتمون تاعو والتعامل تاعو معاك بلي الي او دوسو. يحب التركي دائما الي او دوسو. الشعب هذا راسه يا خوتي، نقولها لكم، نعاود نزيد نقولها لكم، وقلتها لكم يا 10 موا، قلت لكم احذروا. كاين ناس كتبوا لي دي ميساج ويلي تشوق ومنهم مسلمين. ما كاش الاسلام في العلاقات الاستراتيجيه، ما كاش الدين في العلاقات الاستراتيجيه. شفناها في التاريخ، الناس عندهم لا ميم ريليجيون تحالفوا مع ناس واحد اخرين اللي ما عندهمش لا ميم ريليجيون كونتر لي جون دو لو ريليجيون، ولا مذهب تحالف مع مذهب. نعطي لكم اكزومبل، يعني اكزومبل توكو في العراق. في العراق الشيعة العراقيين كانوا في لارمي تاع صدام حسين حاربوا الشيعة الإيرانيين. هذه ماشي أنا جبتها، هذه حقيقة. و نو بونسي با كو الإيرانيين، الشيعة الإيرانيين يحبوا الشيعة العراقيين، باسكو على بالهم بيناتهم دم، على بالهم اللي رفدوا السلاح مع صدام في لا غير ايران ايراك. دوك خوتي لازم بنادم كيما يقول لكم يفهم بهاد الاشياء. وجيسبيغ ان شاء الله لا ديبلوماسي تاعنا ماشي انا، سي با موا، قلت لكم لا فيديو درتها وراني حشمان، سادير سي با موا دو بارلي دو سوجي هذا. يعني نورمالمون هادوما كيما يقول لكم الناس قراو هادشي ويعرفوا هادشي، وعلاه تدخلونا في متاهات وتسينيو تعطيو دي سيت سيديولوجيك استراتيجيك الاتراك. غير الترك يعرفوا يخدموا الحديد والطلاين، وعلاه ما نخسينيتوش مع الطلاين؟ الطلاين ساندونا وجامي خدعونا في التاريخ، والله جامي خدعونا يا خوتي. ابار اذا تعاود تولي لي انايا 1500 اون اريير، جامي خدعونا. الطلاين سي نو كليون، سي نو كليون. 30% من المدخول الجزائري جينا من ايطاليا ونخدموا معاهم، جامي جبدوا بنا الحصيره، جبدنا بهم الحصيره. ويزون توجور يعني من وقت شادلي نشفاو ولا تشفاو لي زون فيات اللي قريب من داير في وقت شادلي. الطلاين دائما يزون ايتي لا فورم. تحب تشري الماتيريال ميليتير يا با دو بروبليم، لا سوسيتي في الميكانيكا تبيع لك، تخدم معاك. بروبوزاو ميم الجزائر دي شونتي نافال في هذاك الوقت، ومن بعد مالوغوزمون لي شوز نو سو سون با في. اسبانيا كيف تخدم معاك، كليون تاعك مشتري تاعك تعرفوا هيستوريك، داري تنيغوسي
لا فونت دو غاز اي دينيرجي مع الاسبانيول تعرف عقليتهم. كيما يقول لكم هاد المسيح الاوروبيين هادوما والله يا خوتي ils sont plus nets et plus كيما يقول لكم plus clairs que هادوما بسودو اسلاميين ومسلمين. هادو الاتراك وهاد لي مونارشي هادو دي غولفين faut les prendre avec des pincettes. قاوري عنده l'intérêt فينونسي، يحبوا الدراهم، l'intérêt فينونسي تخدم معاه، دير معاه كلش موثق بالوثائق ومنا تسيني معاه، ما يبوجيش عليك، ما يدورش عليك جوسكو ديرني جور يعني دو كونترا هذاك اللي سينيتو معاه. دونك جيسبر كيما يقول لكم هاد الفيديو هادي n'a pas apporté grand chose, mais malheureusement يعني on a l'impression que notre gouvernement يعني فاق actuellement، فاق maintenant très tardivement باللي حركة رشاد ممولة ومساندة من قبل إردوغان ومن قبل لو غوفرنمون المخابرات التركية. فقنا لها درك. يا بن سديرة قالها لكم يا عام هذه شافي لا فيديو هذيك سمعتها لقيتها في يوتيوب، قال لكم في أنطاليا تيل اوتيل منا دو تيل دات تا تيل دات راهم متلاقين مع المخابرات. قال ميم إلا في دي فوتو. واش يديروا دي ريسبونسابل تاع المخابرات التركية مع حركة رشاد في أنطاليا؟ يعني اوتوماتيكمون يعني كومبلو ولا كيما يقول لكم حاجه كي كونسيرن الجزائر اوتوماتيكمون. نو سيرفيس دو سيكوريتي واش كانوا يديروا هذاك الوقت؟ لو كان لاليق دارت يا عام ماشي درك، حتى جاو هاد لي سوا ديزون انفستيسور تورك وسنينا معاهم هذا 2021 معاهدات. ما تسينيش تشوف حركات من هذا القبيل حبس البغله تاعك. كوم مالوغوزمون الاشياء واللي سرتهم انايا يا 3 زون راني نهضر على شكوبيستان والخداع تاع شكوبيستان واتونسيون شكوبيستان، جي لامبرسيون دو بارلي دون لو فيد باغي. حتى يجي النهار وين تطرطق اون افير دو سو تيب لا يقول لك وي شكوبيستان راهم يحفرونا ويديرونا وكومبلو ومع حركه. تفيقوا دائما اون روتار، توجور اون روتار. كاين ناس يقول لك وي من باب العقلانيه زعما نو الدبلوماسي ما تتسرعش، ماشي كيستيون تسرع، سي اون كيستيون داليرت اي دو براغماتيزم. نشوفك انايا انت تقول لي حبيبي ونشوفك ديسكريتمون في الفيراج مع العدو تاعي تهضر معاه، تعطي له ساشي ويعطيك ساشي ان باكي هكذايا، اليرت طب اليرت طب سور بلاص، ماشي نخلي الحاله تبرد، نخلي طاك الحاله تفرق نجي نحكمك. قال واش كنت دير مع فلان وعلى عطالك باكي عطيت له باكي، لازم تو سويت جوستيفي تو سويت. قال نو اذا جبد لي يعني حجه صحيحه يا با بروبليم. قال راني نسي نصلح بيناتكم ولا ندير دي كانو ولا نلقاو لكم حلول ونعاونوكم يا با بروبليم. بصح واش راهو يدير زيطوط في انطاليا معروض دون ان اوتيل 5 ايطوال وماسكا لافير بلي زعما راح فاكونس كيف يقولوا الناس وبالزديره خرج الهضره. دونك جي لامبرسيون كو اون اي توجور كيما يقول لكم كوم لو كوكو دو فيلاج، الناس كاع تفيق كاع على بالهم غير نتايا الاخر اللي تفيق مالوغوزمون. هذه يعني سي ديزولون. هذه فرانشمون انا قلت لكم هذا الفيديو درتها يا خوتي والله صدقوني وحشمان. دونك نقول لكم صحه فطوركم و ا تري بيانتو.